على اخر ايامي غنولي مجرجره في كوميساريات انا وولدي. المهم شي صاحب ريان البارح اصلا تعطل، ما جات 9، مشينا جبناه تعشينا، عاد مشينا جبناه. تيخرج كما العادة مع صحابو كلشي. ناضوا هاد السلاقط خاونين شي trottinette من station، من دوك الكبار، دوك les électriques ديال الضو، دوك الكبار. ولدي البارح كان معاهم، ولكن انا ولدي ما يخونش، انا عارفه هاد القضيه، ولدي ما يخونش وما يقدرش يخون. جاو خداو الاقوال ديالو، قالوا لي واش كان معاك، كيفاش درت خونها؟ قال لهم انا ما كنتش معاه منين خونها، شفناه راكب عليها وكيحسب لينا واش ديالو. تنصوني على راجلي في التليفون باش يتدخل ولا باش يقول لي اش نقول ولا باش نعرف راسي اش تندير، تيقطع لي التليفون. عرفت واش شدني العصاب وحق الله. كاين خداو اقوالو ومشاو في حالاتهم، ما داروش معانا زعما stress. هذا اللي كان مرافق معاه تركي، باه تركي ومو المانيه. واحد راه ما تتحملوش الشعيبيه، راه تيجي عندنا مرة مرة هنا، تيدخل تياكل تيشرب، تتقول يا ماما هاد الموسخ غيخرج لك على ولدك هذا، رانا ما ترتاحش ليه. تتقولها ليا ديما وحق الله العظيم، تتقولها ليا عليه ديما. ايوا هو صدق داير. والمشكل قال لك البوليسي قبيلة هازين داك باش يحلوا الكراطن، داك اللي تيطلع بحال هكا، داك الموس، هو باش حالينا وزادين ليها السلوكه، لحقاش كانت مسورته حاطه مولاها حدا station، وما عرفتش كيفاش داروا تشفروها. هو وشوف شكون اخر، قال لك ولدي انا ما كنتش معاهم منين شفروها، انا شفتو راكب على هادشي اللي قال البوليس. كنظن ما كانش معاهم، لحقاش راه ما تيقدرش يكذب بالزربه، تتبان عليه بالزربه، تبان عليه الكذبه، غيبدا يدخل ويخرج في الهضرة غادي يحصلوا هذاك. ولكن كان مصر في ديك الهضرة فاش اللي تيقول. ايوا هادي وحده اخرى الشعيبيه. ايوا نتوما اللي بغيتي ولدك يترافق. هادي وحده اخرى. بغيتي يترافق كاع مع هما مع ال trottinettes تيحطوهم في سميتو ماشي. لا راه كانت مصورته، قال لي البوليسي وفرقعوها، ولكن ريان ما كانش معاه، ما كانش مع هذوك اللي شفروه. حط راه غير رجعوا الكاميرات، والله يرجعوا الكاميرات وشوف، راه هو اللي كان داير الحجر تيقول لك دايرها. لا هو ما كذبش، راه انا عارفه ولدي، ولكن تيترافق ليا مع علامة قيف. ايوا المراهقة. شعيبيه جاك الحمار عاد يضحك. ايوا ربي يخليك ابنيتي. هي واش تبغيني؟ شريتي لينا تاني هادي ما صدق حاجة. والله لا جاتك زوينة. غتدوري دوري. ايوا سي زوينة، دهزي عليا، بغيت تروحيني عروسه. ونروحك عروسه مالك؟ ايوي ضربك على الشرويط. ومالك جاتك كسيوه زوينة وسخونه ومدفيه لك عظيماتك. الله يسهلها لك ويعطيك القبول والنصر. امين. شكون بنتي؟ فرحي فرحي، عنقني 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 عنقني. سيروا سيروا نتوما خايبين، سيروا. الله. الشعيبيه قالت لكم البنات بغات ماكينة ديال الخياطة، راه عندنا وحده كاينه في الكانتينه لتحت. البنات اللي قالوا لي البارح la peau ديالك زوينة بلا ميكاب بلا والو، شوفوا البنات يكذب عليكم الكذاب يقول لكم la peau تتولي زوينة غير من بلاش الكولاجين. ثم ال review اللي درت اليوم، ماما كلت الروز والحليب والقرفه، قالت لك بغات ترقاقه ترقاقه نبك. المهم هنا درت العشاء غير فيديو، رايان وصاحبو واكلين، وهنا درت الروز بالكوري، ها هو باقي تيطيب، خاصو ينشف من الماء مزيان. هذا عشاء ليفيو الليلة. انا ال complément.